Donc السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ ايوا الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم حبابي غندير معكم دجاجه معمره مفوره محمرة معمره بال vermicelle ان شاء الله يا ربي. الله يكمل بخير على خير عليه هادشي. غنبدا بالتشرميله هي الاولى. عندي هنايا القزبور مطحون مع الثومه، ندير شويه، نخلي شوية ال vermicelle، الهريسه، سكنجبير، طريقه ديال القرفه، البزار، خرقوم بلدي، هذه عطريه ديال الدجاج، هذا القزبر حبوب، عندي هنايا الحامض مصير انا على يديا، وهذا العسل ديالو اللي داكشي ديال العسل ديال الحامض مصير. على بركة الله ندير ليه شوية الماء. بطبيعة الحال زدت الميها، غنزيد مازال الماء. نزيد شوية ديال الحامض مصير، هاد العسل ديالو تبارك الله وصل عندي كيخرج غزال بهاد العسل. ناخذ الدجاجة نشربوها من الداخل مزيان. ومن هنا تحاولوا تدخلوه ما بين الجلدة واللحم هكايا باش تدخل فيها مزيان مزيان. باش تشرب هذيك العطريه وتجي بنينه ان شاء الله يا ربي. هنا ما بين الفخيضات عاوتاني، ما بين الفخاد هنايا خاصك تدخل الشرميله. وهنا غتحاولوا ديروا غير بصبعكم هكا بحال هكا. بطبيعة الحال يديا راه مغسولين مزيان، حيت هاد الصدر تيكون اللحم ديالو ناشف، ضروري خاصك تخشيو هنايا، تخشيو الشرميله. تكو شوية صافي. دابا ملي غادي نعمرها، نخليها هنا باش نعمرها. هاد سميتو تنعمرو، غنوريكم واحد الطريقة ديالها بحال هكا. وركوا على هاد العظم اللي غنديرها دابا، وركوا على هاد العظم كتسمع طرق باش ملي تجيو تفوروها ما يتحلش هاد العظم الظهر ديالها. خليها هنا. بطبيعة الحال هادشي ما غاديش نلوحو، غادي ندير فيه vermicelle. اللي بغى يدير الكبده، انا ما بغيتش ندير الكبده، كاين في العائلة ديالي ما كيبغوش الكبده في هاد ال vermicelle. ندير غير الزيتون والربيع صافي. نزيد هاد المصير اللي بقى صافي. كما قلت لكم اللي بغات دير الكبيدات وداك الشيء ديرة هنايا ديرة صافي. وليتي كبدها سير كانت في الدجاجة صافي، ولكن ما تعمرهاش بزاف حيت مازال تابعها الطياب. الا عمرتها بزاف غادي تطرطق. اي شوية داكشي اللي شاط هو فوروه، حطوه مرافق للدجاجه. انا غنرافق الا شاطت ليا الشعرية راه غنرافقها بها وغنرافقتها بالخضره. المهم غادي تشوفوا النهائي ان شاء الله، الطبق النهائي. صافي، دخلنا شوية في الفخاد. صافي، يلا غنسدها بواحد ال cordon هنا، نسدها بال cordon، ها هي هادي. صافي، انت غنخلي الفراغ، شي الفراغ ها باش ما تطرطقش. صافي، وهاد الرجيلات بطبيعة الحال غادي باش يدخل ليها الطياب وباش ما تطرطقش في الوقت، باش ما تطرطقش. هاني كتفتها. المهم غنحطها هنايا على الصدر ديالها. هذا ورق الطبخ غنديرو درتو وصافي. غادي ندير هنايا الومنيوم، ما ديروش الومنيوم من الماكلة، غير صحي. صافي، غنفورها ملي غتخرج، ملي غادا طيب غنخليها شي شوية ترتاح، عاد ندخلها الفران، تكون مدهونه بالزبده او بالسمن بالتحميره ولا بالمطاغد ولا شوية الزبدة والتحميره. صافي، فقط ندهنها ونخليها تحمر. ودابا حبابي ها الشكل النهائي ديال الطبق كي جاكم، وردوا عليا الخبار، وبصحتكم وراحتكم وحقكم في الجنة.